عروسه بتتجهزي، الفيديو ده ليكي. طقم شاي وجاتوه تحفه فنيه في بيتك، بيتكون من لبانه وسكريه وفنجان شاي ستة فنجان شاي و6 اطباق لفنجان شاي و6 اطباق لجاتوه وواحد سيرفيس، والبراد بتاعه والحمل بتاعه. منه 5 الوان، اللون الاول هو اللون السكري، اللون الثاني الرمادي، اللون الثالث المنت جرين، اللون الرابع الابيض، اللون الخامس هو الكافيه. تقدروا تطلبوه اونلاين او تشتروه من اقرب فرع راحه هون.